اهلا بكم، اليوم جيتكم على جو بلوس باش نحضروا la recette des galettes de thon. تفضلوا معايا نشوفوا المكونات. Donc يلزمنا بطاطا مغليه، thon، بصل، fromage fondu، chapelure، فرينه، حبه بيض، معدنوس، فلفل كحل، ملح والثوم en poudre. Donc on écrase البطاطا d'abord. نزيدو لها ال thon ونخلطوهم مليح. من بعد نزيدو كاع المكونات اللي شفناهم من قبل ونخلطو كلش. Donc نخدمو la forme تاع les galettes ديالنا، نجوزوهم بشوية تاع la chapelure. وكي نوجدوهم كامل نروحو نقليوهم. Les galettes ديالنا راهم واجدين، تقدروا تقدموهم مع une salade ولا une sauce. نتمنى تكون عجبتكم la recette، ما تنسوش تجربوها ويعطيكم الصحة اللي شفتوا la vidéo. صحة فطوركم.